السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي اليوم قررت باش ندير لكم هذا الفيديو باش الطريقة. كاين 3 ديال الطرق ساهلين باش تلصقوا الاكستنسيونيس في شعركم. حاولت نجيب هذه المانكان اللون ديال شعرها الروبيو، يعني زعر اشقر، وهاد الاكستنسيونيس في اللون داكن، يعني لون غادي الكحوله، باش يبان لكم الفرق ديال كيفاش خلاص كيفاش علصقهم ويبان لكم مزيان. ونتمنى ان هذا الفيديو يفيدكم، ونتمنى منكم تتبعوني حتى اخر الفيديو، ونتمنى انكم تستافدوا منه. خلاص الحوايج اللي غادي نحتاجوهم، هذيك المونيكا خلاص راه هي الانسان بحد ذاته، وهاد الميتشات اللي هما اكستنسيونيس هادو هما، وهانتوما تتشافوا تحتاجوا هادو القبطات هادو. هاد المشيطه هادي باش نسلكوا الشعر جينا ساهل تركب، وهاد المشيطه هادي هي باش نديروا المشاطي ديال الشعر وتيجيو ساهلين تنبغيو خلاص نشعلكوا شي ميتشه، يعني كرضيوها تجي مزيان. دابا غنشدو وغادي نفرقوا الشعر، نفرقوه بواحد الطريقه اللي تجي على حسب كل واحد اللي تجي سهله. انا درت هاد الطريقه عشوائيه باش بنادم ما يبقاش يقول بان ما نقدرش نديرها، يعني ممكن تفرقي شعرك باي طريقه عجباتك. تنبداو من لابارتي التحتانيه اللي هي لابارتي ديال لا نوكا، هانتوما تشوفوا شدوا واحد جوج ميتشات يكونوا رقاق وتنضم ليهم ديك الطريقه وتلصقوا فيهم داك المقيبات اللي لاصق في هذيك الميتشه. بنفس الطريقه تنتبعوها، تنديروا تنشدوا خلاص الميتشات وتنبقاو نلولوهم بحال كي تشوفين. هانتيا تشوفوا مزيان، نتمنى انكم يكون تيبان لكم التصوير مزيان، ونلصقوا هكا المقبض. نعاود ندير لكم ميتشه اخرى، نتمنى انكم تكونوا تشوفوا مزيان. شوفوا كيفاش لويتها، هاد الطريقه ساهله هذه، وكاين مسهل منها. هذه بالنسبه للناس اللي ما يعرفوش يديروا الطرق اخرى ولا ما بغاوش. هانتي شتي تشد جوج ميتشات وتلصق فيه ديك البينيطه، يعني ديك المشيطه اللي تكون لاصقه في الاكستنسيون. حاولوا تاكدوا بانها لاصقه مزيان. هانتوما شتي نهز وحده لتحت وحده لفوق ونسدو هكا، ومن بعد تنخشيوها تحت الميتشه. الا شفتوني ما خشيتهاش ما ديوش عليا، ولكن تخشيها تحت الميتشه راه تخشى وتتبقى لتحت. دابا نوريكم الطريقه الثانيه. شفتوا الفرق ما بين الميتشه الزهراء والميتشه الداكنه؟ هاد الطريقه انا بعتقد تجيني هي اسهل طريقه. تشدي شويه ديال واحد خصله باردون وتتشعكيها، الاسبانيين يقولوا ليها الكاردال، تولي تشديها ثاني
الخص الاخرى. وليد كارديا يعني تدفعي الزغب شويه لداخل باش تيدير فحال واحد العش، يعني بحال العشيش، ومن تتخشي فيه المشطه تبقى تما دايره لاصقه مزيان، يعني ما تزلق لكمش. هذه الطريقه. ودابا ندوز لكم الطريقه الثالثه. الطريقه هذه الاكثريه يعرفها، وتا هي طريقه زوينه والشعر ما تيطيحش منها. يعني ممكن هاد الطرق الثلاثه اللي وريتكم الى تقنتوهم مزيان راه يبقى الشعر لاصق السيمانه كامله. يعني حتى ملي تبغي تغسلي شعرك تحيديهم وتولي عاوتاني تنشفي شعرك وتقاديه وتولي تركبيهم. هاد الطريقه الثالثه هي اللي تنديروا فيها ضفيرات رقاق. بحال كانوا عندك في هذاك الميتشون، يعني ديك الاكستنسيون فيها 3 المشيطات، ديري 3 ديال الضفيرات. الا عندك فيها 2 مشيطات ديري 2 ديال الضفيرات يكونوا رقيقين باش ما يبانش الراس من فوق، يعني يبانكم فيه فوليوم. حاولي ديريهم هكا رقيقين وتيشوفوا لتحت بالزغبه تجي طايحه على الراس. تشوفوا الضفيره عاديه ماشي شي حاجه خارجه على الطاقه ديال الانسان. نتوما ضفيره اخرى. انا دابا غنركب هذيك المشره ديال الجناب تيكون شويه رقاق، يعني تكون فيهم غير 2 مشيطات لاصقين. شفتوا؟ دابا نركبو وحده في هاد الجهه، وحده على اليمين وحده على اليسار، وتيمسكو مزيان زعما ما تيتحيدوش ما تيطيحوش، وتيبقاو خلاص تقريبا سيمانه كامله. نتوما شوفوا كي تنجبد وشادين ريوسهم. هاد الطرق الثلاثه صالحين. اللي جاتو شي طريقه سهله يقدر يتبعها ويبقى يديرها هي، يعني ماشي شي حاجه كبيره وماشي. انا بالعاني درت لكم هاد المانكه هادي عندها لون والاكستنسيونيز في لون اخر باش يبان لكم التركاب ديالها. اما الا كانوا خلاص في لون واحد راه ما تفرقوش واش الاكستنسيونيز واش الشعر طبيعي كامل او لا مركبين. الاكستنسيونيز هانتوما شفتوهم انا نوريهم لكم راه تيجيبوا فيهم مقبطات. كاين اللي تيشريهم بهم